أحسن الله إليكم وبارك الله في علمكم. الأخت مسلمة من السعودية تسأل تقول: السلام عليكم، سؤال للشيخ: ما رأيكم في الذي يجري في الوطن العربي من ثورات، وهل هي خروج عن الحاكم أو تغيير منكر؟ ولكم جزيل الشكر. وكذلك الأخ محمد من مصر يسأل يقول: ما حكم المظاهرات؟ بارك الله فيكم. بارك الله في جميعا. الحمد لله، وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، فإن المظاهرات والفوضى، الثورات التي تجري في الوطن العربي في هذه الأيام وتهيج الشارع والناس، هذا ليس من الإسلام في شيء، وليس من منهج نبينا محمد صلى الله عليه وسلم، وإنما من منهج الديمقراطية الغربية التي لا تمت إلى الإسلام بصلة، وهي محرمة. والخروج على ولاة الأمر محرم بإجماع السلف وبالنصوص القرآنية، كما قال سبحانه وتعالى: يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولي الأمر منكم. وهذه المظاهرات والثورات تعتمد على الكثرة والأغلبية، وقد قال الله سبحانه وتعالى: وإن تطع أكثر من في الأرض يضلوك عن سبيل الله. وغاية المظاهرات طاعة الأكثر والحكم الأكثر، وقد قال الله سبحانه وتعالى: إن الحكم إلا لله، أمر ألا تعبدوا إلا إياه. والحكم للشارع وللأغلبية، هذا هو منهج ورغبات المتظاهرين والثورات العربية. الذين يقولون يخرجون للمطالبة بالتغيير، يخرجون سلميا يطالبون بحقوق، وما يلبث أن ينقلبوا إلى مطالبة بإسقاط الأنظمة والإشعال الفتن والفوضى والقتل. والمغير في الثورات والمظاهرات هم الشعب، المغير هو الشعب. أما في ديننا وفي عقيدتنا فالمغير هو الله سبحانه وتعالى. المغير هو الله. فإذا غير الناس ما في أنفسهم غير الله أحوالهم وأوضاعهم، كما قال سبحانه وتعالى: إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم. وهؤلاء يريدون من العامة يهيجونهم ويهيجون السفهاء والزنا والسوارق والسراق والمجرمين، فتحدث المصائب والويلات، تسفك الدماء والأموال وتهتك الأعراض وتستباح الحرمات. وقد قال صلى الله عليه وآله وسلم: إن دماءكم وأموالكم وأعراضكم حرام عليكم كحرمة يومكم هذا. وقال الله: إن الذين يؤذون المؤمنين والمؤمنات بغير ما اكتسبوا، وغير ذلك من الأدلة.
فعند خروج العوام لا أحد يستطيع أن يوقفهم، فتحصل بسبب خروجهم الفرقة ما بين مؤيد ومعارض، فذهب المقصد الشرعي الداعي إلى جمع الكلمة، جمع الأمة والاعتصام بحبل الله، واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. وهذه السبيل سبيل المشركين، كما قال الله: ولا تكونوا كالذين تفرقوا واختلفوا من بعد ما جاءهم البينات. وتؤدي مآلاتها أحيانا إلى مضرة الخلق، وأحيانا تؤدي إلى أهداف أخرى، ويستغلها مخالفون لشرع الله، والواقع غير ذلك، وأنها في الغالب ضد الشريعة، لأنهم يدعون إلى حكم الشعب وليس حكم الله. يثبتون الديمقراطية والمنهج الغربي ويلبسونه ثوبا إسلاميا أو غير ذلك، وفيها تمكين العدو في أهل الإسلام، واستصراخ أهل المظاهرات بالكثرة، وتخريب البلاد والمنشآت والبنية التحتية. ولذلك قال عليه الصلاة والسلام: يقتل الرجل أخاه وعمه وابن عمه ويحسبون أنهم على شيء وليسوا على شيء. فنسأل الله السلامة والنجاة من الفتن ما ظهر منها وما بطن. صلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أحسن الله إليكم وبارك الله في علمكم.